حنان والله رح طق، صار أول الشهر رح نطلع برا البيت. لك اسكتي، صرنا 3 شهور مدافعين ولا ليرة. حنان طلعي هنيك وقولي لي، عم تفكري باللي عم فكر فيه؟ ايه أنا اللي عم فكر باللي عم تفكري فيه. امشي لقلك. امشي. هاي يا حلو. أهلين وسهلين ومرحبتين بالحلوين. شكلك تعبان وجاي من الشغل وبدك ترتاح. آخي والله تعبان كتير وماني مصدق امتى اوصل على البيت لوقف تحت الدوش. لك شوب ما شوب ما. لك ايه والله كتير شوب. طيب شو رأيك بدوش غير شكل وبعده غدا، وبعد هالغدا هيك بترتاح وبتتسطح ومن هالقصص يعني؟ كل هذا إلي؟ والله ما عم صدق، ليكون أنا بحلم ولا بعلم؟ ليكون عم تتمسخروا. لك شو نتمسخر؟ إيه نحن ما صدقنا لقيناك وشفنا هال look الحلو، حابين ندللك. إذا هيك أنتم قررتوا فخلص أنا قررت معكم. وين البيت؟ من هون امشي لقلك. يلا. وأخيرا وأخيرا لقينا مين يدفع عنا الآجار. امشي امشي لقلك ما يحس على شيء. امشي. بتعرفي إنه ندمانة كتير، معقول ما عنا غير هالطريقة لنظبط أمورنا؟ اف خلصنا لك حنان، هلا بنحصلوا على بكلمتين لهالخروف خلصت السيرة، مثلنا مثل غيرنا. اسكتي اجا. لك شو هاد شو هاد يا جماعة؟ لك أنا بالجنة ما عم صدق، لك ما عم صدق شو هاد. أنا أول مرة بنبسط هذا الانبساط، لك ما صارت معي بحياتي أبدا. غدا مرتب وحمام ومساج، شو القصة؟ لك شو عم يصير؟ هي أكيد دعوي أمي على طول بتقلي روح الله يحبب خلق الله فيك. طبعا بتستاهل أكثر من هيك، بس طالما نحن دللناك صار دورك أنت تدللنا. ايه لك أنا روح قلبي الدلال، انتو بس اطلبوا اطلبوا وامروا وشوفوا شلون بيحضر. هلا بصراحة يعني نحن حابين إنك تزورنا كل يوم، بس صاحب البيت بده يطلعنا من بيتنا. لا ليش يطلعكم؟ لك شو عاملين؟ مو عاملين شيء. يا باطل خلص الموضوع عندي، اتركوها. عن جد؟ طبعا عن جد، أنا بحل الموضوع، انتو لا تفكروا بشيء أبدا، أنا هلا بطلع لعنده وبحل القصة كلياتها وبظبط الوضع. منيح هيك؟ انبسطتوا؟ وين عنوانه؟ فوقنا، بس معقول تطلع هيك؟ لك شو بدك انت؟ ما رح اقول لهم اني انا كنت هون. على كل حال استنوني ما بطول. okay الحمد لله. مشي الحال؟ مو عاد تسأليني هذا السؤال. طبعا مشي الحال وكتير كمان. عن جد ما بنعرف كيف بدنا نتشكرك، بس انت كيف جبت المبلغ؟ يعني المبلغ كبير وثيابك ومفاتيح سيارتك من جوا. اي مبلغ واي مفاتيح سيارة؟ انت عن شو عم تحكي؟ مو نحن شفناك قدام سيارتك اول شيء. لك ايه هاي السيارة كنت عم بغسلها لزبون، ما انا بغسل سيارات وبفتل بالحواري، معي بكسليتي بصفها بالحارة الثانية. سيارات؟ طيب كيف دفعت الاجار؟ ما دفعت الاجار. ليش انتم ما بتعرفوا شو عملت؟ طلعت لعند الزلمة وكان كثير شخص متعاون واكابر، وقلت له انه يمهلكم هيك شي شهر زمان بما انه انتم هيك كثير حبابين واكابر، ووافق، وافق كثير. يلا انا تاخرت على شغلي، عن اذنك بدي فوت البس.